السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم فاطمة أم ياسمين. نتمنى من الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير وصحة جيدة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعليه أفضل الصلاة والسلام. مبروك عواشركم البنات، باش ما تمنيتو كيفاش دوزتوا العيد. نتمنى تكونوا دوزتوا العيد بخير وعلى خير وبصحة والراحة إن شاء الله الجميع. المهم على بركة الله، في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نشارك معكم واحد السليعه، صراحة شي حاجة اللي زوينة، شي حاجة اللي top. غتشوفوا معايا بياسه بياسه. المهم البنات كاينين جليلبات وكاينين كذلك البنات الشيلان اللي غنشاركهم معكم حتى هما. المهم هنا غادي نوريكم حاجة بحاجة. بالنسبة للبنات اللوينات زاهيه، لوينات غزالين، لوينات صيفيين، والثوبه البنات رطب. كنتمنى البنات اللي هنايا يعني قراب لهاد البلاصة اللي انا فيها تقداو عند الاخت عزيزه، كيف ما سبق ليا ودرت معكم فيديو قبل من رمضان. صراحة ولقى اقبال كبير. ومهم البنات اللي خديت شي حاجة ما غاديش تندموا عليها. صراحة انا كنتقدم عندها الحوايج، عندها داكشي زوين. نتمنى البنات اللي كيتقداو عندها حتى هما يخليو تعليق. الاخت عزيزه صاحبه هذه السلعة هذه، غادي نخلي لكم الرابط تاع الانستغرام ديالها في اول تعليق، وغادي نخلي لكم كذلك الرقم ديال الهاتف ديالها اللي بغات تتواصل معها. والبنات قبل ما نبداو الفيديو ما تبخلوش عليا بال like وبالاشتراك وبال partage باش ان شاء الله تعم فائدة على الجميع. تاني حاجة البنات اللي عجبتها شي حاجة دير ليها screen باش من بعد ما تدخل عند الاخت عزه الخاص عندها في التليفون، يعني غادي توريها بالضبط هي علاش كتهضر واشنو بغات. اول حاجة غادي نصور لكم بحال هكا باش تشوفوا. البنات بالنسبة للالوان كيفاش كيبان لكم في الفيديو، كيبان لكم الوان حقيقيين، يعني المهم كيبان لكم الالوان هما هادوك، يعني داكشي اللي كيبان هنا نتوما غتشوفوا البنات. بالنسبة لهادي، هادي راها حمراء، بالنسبة للناس كيبغيو الاحمر، الحمر والكحل. المهم هنا غادي كل حاجة غادي نحلها، يعني كل بياسه غادي نحلها بوحدها. انا هنا فقط غير باش كنقرب لكم باش تشوفوا يعني الخدمة كيفاش دايرة. هنا كيف ما تيبان لكم هذا البنات راه الارانشوني، كيف ما قلت لكم البنات كيبانوا الالوان يعني زوينين، الخدمة حتى هي كتبان لكم كيفاش دايرة. المهم هانتوما كتشوفوا الالوان، يعني كل شكل يعني فيه الوينات، ومازال الاخت عزه عندها يعني السلعة في الدار. المهم هنا نتوما غديروا screen وغادي نتواصلوا معها في الخاص ان شاء الله من بعد ما نخلي لكم الرقم ديال الهاتف ديالها. اللي عجبتها شي حاجة من هادشي اللي هنا هو هذاك، واللي ما عجبتهاش راه تواصل معها وغتعطيها يعني الموديلات الاخرين اللي باقيين عندها. شوفوا البنات هنا كلهم البنات كلهم لوينات زوينين، صراحة لوينات غزالين ما شاء الله. والثوب البنات راه مطلوق بالنسبة للناس اللي كيبغيو الخضر، ها هو هانتوما. هاد الجلابه البنات راه بالقميص ديالها، هذه جلابه وهذا القميص كيف ما تتشوفوا حتى هو فيها الطريزات هادو. ها هو البنات، نتمنى يكون كيبان لكم مزيان. الثوب البنات خفيف. كاينين جوج جلالب بالقميص ديالهم، كاينه هادي البنات، نتمنى يكون كيبان لكم مزيان، وكاينه هادي. المهم هادو هنا جوج جلالب بالقميص، هادي هنا ال gris والكحل، ال gris والكحل البنات بالنسبة للناس كيبغوا هاد اللون هذا. اما جليلبات الاخرين كلهم يعني غير جليلبات صافي صافي البنات. ودابا غادي نوريكم الشدوده، يعني الشيله اللي كاينين عندي، ومن بعد نوريكم جليلبات وحده بوحده. يعني غنحط التليفون من ايديا، غادي نثبتو في البلاصة اللي غادي نحطو فيها، وغادي نوريكم بياسه بياسه باش كتشوفوا الجلابه قداش. وإلا بقى عندي الوقت نقدر نحط لكم حتى العبار ديال الصدر البنات وديال الكتف، يعني هما المهمين، العبار ديال الصدر وديال الكتف. كذلك البنات لو بغيتو نحط لكم حتى ديال الطول تاع الجليلبات. هنا كاينين الشيلان كيف ما تتشوفوا، غادي نوريكم. هنا كاينين بعض الشيلان اللي غادي يمشيو ليا مع شي جليلبات، غادي نوريهم لكم دابا. المهم بالنسبة لهاد الشيلان هادو البنات راهم زوينين صراحة، انا خديت من هاد الشكل هذا. ها هما، هذا ال gris، هذا الكحل، هنا ال blanc cassé البنات مفتوح. غادي نحاول نحقق لكم اللون باش كيبان لكم اللون الحقيقي هو هذا ال blanc cassé. هنا كما تتشوفوا، هنا الزيتي، هنا ال marron. هنا البنات هاد اللون صراحة مهم قريب لهذا، ولكن فرق بيناتهم. هنا كاين الموف، وكذلك كاين البنات الموف بحال شكل الحجري. ها هو البنات اللون ديالو بارد. هادو البنات اللون الثمن ديالهم 6 اورو، يعني 6 يورو للشهر. بالنسبة لهادو صراحة ما عقلتش على الثمن ديالهم. هما هنا جوج، الثوب ديالو ها هو البنات منا، والثوب البنات راه زوين يعني حريري. وكاين البنات هادو اللي كيتلبسوا، ها هما. غادي نوريكم كيفاش كيكون. هادو البنات كيجيو على هذا الشكل صراحه، واخا يبانوا لكم بحال هكا في اللبسه البنات كيجيو زوينين صراحه، ما كرهتش نوريكم. هاد الحجيرات البنات راهم ثابتين مزيان، يعني هاد الحجر واخا كتقلبوه كتقلعوه هكا ما كيتحيدش. هاد الحجر البنات راه ثابت مزيان صراحه، شي حاجة اللي زوينه. وفي اللبسه البنات راه كيجي زوين، انا راه جربتهم في اللبسه راهم كيجيو زوينين. وعندهم هاد العقدة هادي، عندهم البنات هاد العقدة هادي ملي كتدخلي الشان في الراس ديالك كتلويه هكا البنات. غادي نوريكم يعني ملي كندخلوا الشاله البنات في الراس على هاد الشكل هذا. انا البنات راني حارقه يدي. المهم ملي كتدخلوه كنلويو هاد الصدفة هادي على هاد الشكل، كنلويوها بحال هكا وكندخلوها كيف ما قلت لكم البنات. كيجي زوين في الشدة صراحه، تيجي مجموع من الصدر، كيجي بحال شي شال، يعني انت لاويه بيدك ومصايبه. بالنسبة للالوان اللي فيه هذا ها هو البنات، فيه هذا اللون هو تيبان لكم هنا لون حقيقي. فيه كذلك هذا ال marron هذا البنات كلهم فيهم هاد العقدة اللي كيتسدوا بها. فيه كذلك هذا اللون ها هو البنات، راه قريب لهذا كيف ما تيبان لكم. وفيه هاد ال saumon ها هو اللي وريتكم دابا. وكاينين البنات الالوان بالنسبة للبنات اللي بغاو يتقداو جليلبات ولا شي حاجة، راه كاينين الشيله اللي كيمشيو مع هاد الالوان هادو كيف ما تيبان لكم. بالنسبة لهذا كيمشي مع شال يعني في هاد اللون في ال rose البنات. المهم كل حاجة ومعاش كتواتى. هنا غادي نوريكم يعني الشيله الاخرين. كاين هاد الشكل هذا، كاين البنات هادو اللي غادي نحل واحد باش نوريكم الشكل ديال الشال كيفاش داير. ها هو البنات نوريكم انا غير الثوب، صراحة شي حاجة اللي زوينة بزاف. هاد البنات راهم ما تيزلقوا ما حتى شي حاجة صراحة، اللوينات فيهم غزالين. ها نتوما فيهم البنات اللوينات اللي هما زوينين بزاف. ها نتوما هاد الخضيضر بارد يعني pistache، فيهم هاد الموف بارد، فيهم هاد الحجرة حتى هو. كاين كذلك يعني كاينين واحد الشالات وحدين اخرين غادي نوريهم لكم دابا. ها هما ها هما البنات، كاينين هاد الشالات صراحة اللي كيجيو مع العبايات زوينين، كيجيو كذلك حتى هكا شي مناسبة شي حضور. هادو البنات اللوينات اللي فيهم يعني كل شال فيه تتلقاو فيه ثلاثة الالوان متقاربين بحال هذا، فيه هاد الزيتي، فيه هاد اللون بارد، فيه هذا مفتوح، فيه هذا بارد. يعني هما ها نتوما كيف ما تتشوفوا معايا، شوفوا كيفاش كيبان. وهادو البنات في الشدة صراحة كيجيو غزالين. هادو الثمن ديالهم البنات 12 اورو، صراحة غزالين بزاف، انا بعدا عجبوني. فيهم هاد اللوينات هادو شفتوهم، يعني اي لبسه عندك فيها هاد اللون كيف ما قلت لكم البنات يتواتى مع جميع اللون اللي كتكونوا لابسين، كيكونوا كيتماشى مع هاد الشال وكديروا صراحة كتجيكم اللبسه زوينة. الجلابه يعني داخل فيها هاد اللون اللي عجبكم. انا اللي عجبني بزاف هو هاد الشال هذا ها هو البنات، وما تيزلقوا ما حتى شي حاجة. ها نتوما فيهم الحجر هنا كيف ما قلت لكم البنات. هاد اللوين هذا زوين عجبني انا هذا بزاف. وفيه كذلك هاد اللوين هذا ها هو، فيه الازرق bleu marine، وفيه ال gris، فيه الرمادي. المهم على حسب الالوان كل واحد شنو كيبغي. ها هما البنات اللوينات صراحة غزالين. وفيها البنات هذا فيه الكحل، ها هو البنات فيه الكحل وال bleu marine، ازرق bleu marine، صراحة زوين زوين بزاف. انا عجبني هذا حتى هو، ها هو. المهم البنات كنتمنى هادشي شاركت معكم في هذا الفيديو يعني يعجبكم، واللي عجبتها شي حاجة كيف ما قلت لكم دير screen. ديروا screen البنات، اللي عجبتها شي حاجة دير ليها screen باش ملي تدخلوا عند الاخت عزيزه الهاتف، يعني الرقم اللي غادي نحط لكم، تدخلوا عندها الخاص، غادي كل وحده تختار داكشي اللي بغات. المهم بالنسبة لبنات هذا الفيديو ما غاديش يكفاني الوقت، غادي نحط لكم فيديو واحد اخر ورا هذا اللي غادي تكون فيه يعني كل جلابه غنحط لكم القياس ديالها، كل جلابه غادي نحط لكم القياس ديالها. وكذلك البنات غادي في هذا الاخر ديال هذا الفيديو هذا، في الاخر ديالو غادي نحط لكم مقطع فيه جليلبات اللي باقيين عند الاخت عزيزه، يعني حتى هي دارت ليه فيديو وصيفطاتو ليا، غادي نحطو انا مع هذا. المهم بالنسبة للشالات علاش قلت لكم يعني كاينين شي جليلبات يعني غادي نتواتاو معاهم. سميتو كاينه بالنسبة لهذه البنات، ها هي بالنسبة لهاد الجلابه صراحة فيها واحد الخدمة اللي هي زوينة بزاف غزاله. كيف ما قلت لكم فيديو جاي غادي نشرح لكم كل جلابه بوحدها. بالنسبة للبنات انا كيف ما كيبان لكم كيمشى معاها هاد الشال هذا، ها هو البنات، هاد الشال هو اللي مشى مع هاد الجلابه. صراحة كاينين بزاف الالوان اللي غيتواتاو لكم، كاينين كذلك حتى الشيلان، يعني كل حاجة غادي كل وحده غادي تلقى الشال المناسب للجلابه ديالها. والاخت عزه راه مازال عندها السلعة. هنا كيف ما شفتوا معايا غادي نوريكم ثاني شي حاجة اخرى. بالنسبة لهاد الجلابه هادي هانتوما كيف ما تتبان لكم تواتا معها البنات هاد الشال هذا اللي كيتلبس، ها هو البنات تواتا معها لان عندها التوب في الكم الداخل. صراحة حتى هو جاه زوين، يعني حتى في اللبسات جلابه البنات راه تلبسات البنات وتلبس معاها هاد الشال، صراحة جات شي حاجة اللي واعرة بزاف، جات شي حاجة اللي غزاله. بالنسبة لهذه اللي بالقميص ديالها حتى هي البنات راها تلبسات ودار معاها الشال في ال rose او لا دره. المهم صراحة البنات حتى هي طلعات راقية ومع البلغه حتى هي في ال rose، جات صراحة البنات جات زوينة. المهم نتمنى كيف ما قلت لكم فيديو ما يجيكمش طويل، انتظروا الفيديو اللي جاي ورا هذا غادي نحط لكم فيه كل جلابه بوحدها وكل جلابه بالقياس ديالها باش ما يجينيش البنات الفيديو طويل. كل جلابه غادي نحط لكم القياس ديال الكتاف والقياس تاع الصدر والقياس ديال الطول ديال الجلابه، هادو هما المهمين في الجلابه. صافي البنات، ونتمنى انكم ما تبخلوش عليا باللايكات وبالتعاليق الزوينة ديالكم، وكذلك البنات بارطاجيو مع العائلة ومع الاصدقاء باش ان شاء الله تعم الفائدة على الجميع. واللي عجبتها شي حاجة مرحبا. دابا في اول تعليق البنات غادي تلقاو الرابط تاع الانستغرام ديال الاخت عزيزه، وغادي تلقاو الرابط وغتلقاو عفوا الرقم الهاتف ديالها، دخلوا عندها الخاص تواصلوا معها. واللي بغات شي حاجة صراحة البنات راها اثمنه اللي هي زوينة بزاف، كاينه شي حاجة اللي هي مناسبة. المهم نتمنى الفيديو يعجبكم كيف ما قلت لكم. هذا المقطع البنات غادي نشوفوا فيه السلعة اللي باقي عند الاخت عزه كيف ما قلت لكم. صراحة نسيت ما قلتش لكم الاثمنه ديال الجليلبات. جلالب البنات اللي جلالب بوحدهم، يعني جلالب بالقفطان كيديروا 45 اورو، جلالب البنات ديال القفطان كيديروا 45 اورو جلابه بالقفطان ديالها. جليلبات الاخرين يعني كيديروا 35 اورو، واللي خدات جوج كتخليها ليها ب 30 اورو الوحدة. الا خديتو جوج جليلبات ب 70، عفوا خديتو جلابه ب 35، خديتو جوج جليلبات تحسبهم لكم ب 60 اورو، يعني كتحيد لكم 5 اورو في الجلابه اللي خدات جوج. المهم البنات تخفيض، صراحة السلعة اللي هي زوينة، اللوينات كيف ما تتشوفوا. السلعة اللي باقا عند الاخت عزه هي هذه اللي كتشوفوا معايا في العلاقة، اللوينات حتى هما زوينين، وجليلبات البنات التويب ديالهم خفيف، صراحة شي حاجة اللي زوينة بزاف. مهم وملي كتشوفوا البنات داكشي مباشرة صراحة شي حاجة اللي زوينة بزاف. نتمنى انكم تواصلوا مع الاخت عزه كيف ما غادي نخلي لكم الهاتف ديالها وتواصلوا معها، واللي بغات شي حاجة مرحبا والف مرحبا، كذلك حتى في الشيلان واللي بغات شي حاجة راه تجيبها ليها. وكنشكركم بزاف على حسن المتابعة.